مساء الخير، مساء النور، مساء الورد، مساء الثقة في النفس وحسن الظن بالله. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم هاني. نقولوا امين. كيما راكم تشوفوا جيتكم طوفيه كراميل ولا caprice. كيما راكم تشوفوا الله يبارك ما شاء الله، لونها la texture تاعها شغل ماشي محببه، يعني تقولي تاع الزنقه، ما شاء الله في الشكل وفي المذاق كيف كيف. نبداو على بركة الله بالصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. هاد الطوفيه تاع اليوم برعاية ال caprice ولا بذوق ال caprice تاعنا. كيما راكم تشوفوا نبداو. واش عندنا؟ عندي كاس سكر، كاس ناقص صبع ما، مغرفه زبده، مغرفه مايزينا، والقرصه تاع الملح. bien sûr عندي ال caprice هنا خياتي، اللي تقدر يعني ولا اللي رايحة تستهلكها هذاك النهار ولا هذوك اليومين ديرها بالحليب ماذا بك، mais كي الا رايحة تخليها باش تضاين ولا للعيد كيما راح نديرو كامل كيف كيف هكذا، ماذا بك ديريها بالماء. كيما راكم تشوفوا نقصت الماء، خليت غير ربع كاس والباقي درتو في الكاسرونه، ديتو يغلي، حبيتو يكون سخون. والكاس تاع السكر من جهة واحدة اخرى درتو في مقلة تكون شوية ثقيله. انا نحب المقله على الكاسرونه، وكل وحده دير واش يساعدها. انا je préfère المقله باش الحرارة توزع على السكر كامل. هنا ما نمسش كاع، ما نحطش كاع مغرفه، ما نديرش كاع فيه المغرفه باش يتكرمل لي مليح، باش ما يديرليش تكتلات. شوفوا هنا كي بدا يتحمر لي في جهة نحرك غير المقله ديالي، ولا même لا قدرتي ديري كاسرونه وساعداتك ماشي مشكل. شوفوا تحسوا الكراميل تاعي بدا يطيب لي. هنا كانت جابده المقله تاعي جهه، كيما راكم تشوفوا باينه، عاودت جبت الجهة اللي من هيك باش تطيب لي. نحرك غير المقله ديالي، ما دخلتش فيها كاع المغرفه، والكراميل تاعي او يطيب غير بالعقل، السكر تاعو يتكرمل غير بالعقل. كيما راكم تشوفوا كي تلحقوا لهنا تحسوا بلي خلاص، هنا تقدروا تدخلوا المغرفه تاعكم. كيما راكم تشوفوا باش تذوبوا غير ما، يعني ماشي حاجة كبيره، وهذا ماهوش محجر هاد السكر او دايب برك، شغل شاد روحو شويه، يذوب لكم ببساطة هكا غير بالمغرفه وهو داب. هنا كيما راكم تشوفوا حبيت نقطع لكم كاع الفيديو، يعني ديروها في وقفه راكم تشوفوا الشي ولا غالي. مور ما ذوبتو كامل جبت الماء تاعي وهو سخون. هنا شوفوا ما تخافوش منو، بالكو برك ديروه بارد، parce que كي ديروه بارد كيما نعرفوا كاع العسل يترتق، en plus يتحجر لك، ça fait capable الطوفيه تاعك ولا الكراميل تاعك مع الاخر تجيك ثقيلة يابسة، ما تجيكش معلكه. ندوبو هذاك السكر غير بالعقل كيما راكم تشوفوا، مادام الماء سخون والنار دائما كيما شفتوها من الاول قليله، ما زدتلهاش كاع النار، ندوبوه غير بالعقل. هنا زدت له المغرفه تاع الزبدة، مازال ما دابليش كاع السكر، مازال لي شوية كيما راكم تشوفوا، تحسوا المغرفه ثقيلة شوية في المقله. ندوب هذيك الزبدة تاعي غير بالعقل، au même temps ندوب في هذاك السكر اللي مازالو محجر لي. ما تخافيش منها، تجيك يعني ولا اروع بنه، ويعني شتو لونها كلش. بالكو برك هنا يتحرق لكم برك السكر، هذا ما كان النار تكون دائما ناقصه وعينك عليها. شوفوا مور ما حسيت السكر تاعي دابلي، جبت هذيك المغرفه تاعي تاع المايزينا اللي حركتها في ربع هذا كاس تاع الماء. هنا بدا بك ما تحبسيش تحرك، على بالكم المايزينا شغل تتعقد من تحت وتقدر تتحرق لك. القرصه تاعنا تاع الملح ما نساوهاش، ونحركو غير بالعقل. يعني هي سهلة، ماشي كي تشوفيها هكذا تقولي بالك واعرة ولا مع الاول كي قدامها راكي تخدمي حاجة واحدة اخرى، بصح عينك عليها حتى تشوفيها بدات تتكرمل، ومن بعد هنا اللي لازم تحركيها كي ديري المايزينا ديالك. شوفوا ما عنديش تكتلات، حاجة خفيفة حتى ندوبها كامل، نحسها بلي دابت لي كامل. وهنا على حسب انتي واش راكي حابة تعقديها، حبيتي تعقديها طولي في التحراك ولا زيدي شوية مايزينا، بصح انا يعني هادية تجيكم عادية كيما تاع الزنقة. هنا كي لحقت لهاد المرحلة هنا نطفي عليها، انا هذا هو la texture اللي نسحقها، وكلش داب لي كلش سكر كلش. نجيب الحبيبات، جيت انا زوج حبات تاع caprice. يزيدولك في البنة تاع الكراميل ديالك، وذوبيهم غير بالعقل. تقدر تشوفوا هنا طفيت لها النار باش تشوفوها. هنا دوك نعاود نشعلها باش ندوب الكابريس ديالي. شوفوا لازم لها تشعلوا لها النار، sinon ما تذوب لكمش الكابريس. شوفوا هنا تحسوها بلي يعني تفيقوا لها كي تذوب لكم bien sûr. شوفوا دابت لي هنا، نزيد لها زوج حبات شوكولا بيضاء، غير زوج حبات. علاه؟ parce que درتها بالماء. هاد الحبة تاع الشيكولا تعاونها في البنه، في اللون، في كلش، même في la texture تاع الطوفيه تجيكم يعني روعه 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 ما شاء الله. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، يعني الشيكولا بالخف تذوب لك، ماشي حطول لك. شوفوا هنا من بعد ما طفيت لها، الله يبارك، يعني تبان لكم foncée mais كي تبرد تشوفوها حاجة واحدة اخرى. هنا شوفوا مازالها صافي، مازالها سخونة، حنفرغها، حنوريها لكم على 3 مراحل. هنا juste كي كانت سخونة فرغتها، شوفوا كيفاش راهي خفيفة. هنا كي تحبي ديري بها ال nougat ولا تقدري تسخنيها باش ديري ال nougat باش تشدلك، sinon تاكلك بزاف الطوفيه. يعني كاش نتقاسم معكم la recette ال nougat تاع الصابلي اللي بعجينه الصابلي. هنا من بعد ساعة، يعني même pas ساعة، شوفوا كانت بدات تبرد لي، شوفوا كيفاش ولات. يعني ما شاء الله. ومن بعد درتها في البلاره تاعي ودرتها في فريجيدار. شوفوا غدوه من داك كيفاش تصيبوها ما شاء الله. شوفوا la couleur déjà، وشوفوا la texture تاعها ما شاء الله، خير من اللي تتباع، صدقوني خير من اللي تتباع. يعني وتستقام لك رخيص على اللي يتباع بكاس سكر وانتي عمرتي بلاره. الله يبارك ما شاء الله. وفي رمشة عين تستعمليها بزاف، يعني بزاف حلويات لهذا العيد ان شاء الله يا ربي، بطريقة سهلة ومبسطه. ان شاء الله تكون الطريقة عجبتكم، وان شاء الله تعتمدوها في حلوياتكم. يعني ما شاء الله. شوفوا الله يبارك. دوك نزيد نقرب لكم تشوفوها مليح. ما راكم تشوفوا، شوفوا اللون تاعها الله يبارك، la texture. واهم حاجة c'est que تضاين ما تفسدش بالخف، تقعد لك شحال ما تخافيش منها، ماشي parce que ماهيش بالحليب كما قلنا من الاول. ان شاء الله تعتمدوها، ونتلاقاو في فيديوهات ما خير. بقاو على خير.